يا سبحان الله، الاحساس ديالك وانت كتبيع للناس سلعه في المستوى وسلعه ما فيهاش الغرام ديال الغش. عرفتي، كتحس بواحد القوة لداخل ديالك وكتحس بواحد الثقة في النفس، حتى الا قلتي عليها الشعر ما كتحسش براسك انك كتنافق ولا كتكذب ولا، لان كل واحد فينا عنده واحد الصوت لداخل ديالو كيقول له الحقيقة ملي كيكون كيدير شي حاجة ماشي هي هذيك. ولكن ملي كتكون كتبيع المليح وكتبيع الصفا وما كتبيعش الغش، كتبيع بواحد الثقة في النفس، وحتى السلعة كاع الا ما تباعتش او ما كانش الاختيار ديالك صحيح، وهذه المسالة هذه مستبعده حيت حنا صنايعيه قبل ما نكونوا بياع وشرايه، يطلع السوق ويغلى الذهب ونشدها ندوبها ونهز الربح. اما الا كنت حاط المغشوش وحاط الذهب المدرح وحاط شي حاجة ماشي هي هذيك، واخا يطلع الذهب كتبقى شاك في نفسك، تمشي تذوب وما تلقى وتفاجئ بشي مفاجاة وتلقى العجب. شوفوا تبارك الله هاد السلعة هادي، يا ليل يا عين، شوفوا اللون، شوفوا الجمال، شوفوا la finition، شوفوا الدقه، شوفوا الاتقان. حنا كنتواجدوا في القصاريه ديال التونسي الرقم 29 بمدينة الجديده. ندوزو دابا للاثمنه. هادي كدير 14500، الثانية كدير 10900، الثالثة كدير 10900، الرابعة كدير 11600، هادي 11600، الخامسة كدير 11200، السادسة كدير 10400. ما قبل الأخيرة، لا ماشي ما قبل الأخيرة، وصلنا السابعة كدير 10400. هادي ديال ميسيكا كدير 8000 درهم، هاد الأخيرة كدير 10400. هاد الموديلات كلهم مخدومين على برا، السلعة اللي كتكون على برا كدوز من عدة نقاط ديال التفتيش وديال المراقبة وديال التحكار، النفس ما يزهق. ممكن تخدم باك صاحبي وسط البلاد، ولكن ما تقدرش تخدم باك صاحبي في بلادات الناس، او ملي تكون داخل من الديوانه، الناس ديال الديوانه ديال المغرب ما يتعاطفوش معاك، يشمشموك اوليدي الا كنتي داير شي حاجة ماشي هي هذيك. وهذا هو السبب علاش كيبان لك اللمعة هنا وكيبان لك الجمال، وهذا الشيء كله راه inspiré من البراندات، من des marques، والماركه راه كتحط لك شي حاجة عندها علاقة بعلم النفس، ما يمكنش النفسية ديالك تقول لك لا هذه ما صادقاش. يلا تبارك الله عليكم، وما تعكزوش تزورونا، راه كاين يتشاف. مرحبا والف مرحبا.